سلام وليدي، يعطيك الخير كي صبحوا شاطرين. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام. واش راك الحاج؟ لاباس. لاباس. الحمد لله، انعم. حبيت نسقسيك الحاج، هنا عمارة الحاج الخضر. هذه هي عمارة الحاج الخضر. الله يبارك، الله يبارك. غير الخير. هنا يسكنوا لطفي وسفيان وحنان ونسرين. هذو ولادي هذو. الله يبارك. وسعيد مزيان وعمر. هذو نسابي. الله يبارك. ما داروا ولا؟ الحاج. لا لا، غير الخير الحاج، غير الخير. بسم حاجة الله مليحة الرحمن الرحيم. هذه. غير يديروا غير لا. المشاكل. لا لا لا، غير الخير الحاج. واش هي؟ Demandaو فيزا يا الحاج، وحنا جبنا la réponse تاعهم الحاج، هم ليك. واحد. هذا لطفي. سعيد. سفيان. سفيان. هذا سعيد. سعيد. نسرين. نسرين. هذا الحاج. حنان. صحيت، زوج. Voilà. مازال عمر. مازال عمر. صحيت. هذا الحاج. المهم كي انت الحاج، حاج الخضر، سينينا باك لهنا. بارك الله فيك وليدي. الله يسلمك، تفضل الحاج. صحيت، وين؟ هنا. حيت من ما نبصموش ولا؟ ميرسي الحاج، هذاك بارك الله فيك يسلمك وليدي. الحاج. كون جيت شوية من بعد كون ان شاء الله. عطيتك ان شاء الله. مطلوعه ان شاء مليحة. الله، المرة ما جا الحاج. ابقى على الله خير، يسلمك الله يعيشك. الحاج. صحيت. الله. صحيت الحاج، صحيت. كيف هذا يدومونديو فيزات هذا؟ ها؟ فهمتش انا، هذا يدومونديو الفيزات هذا؟ ها؟ مين هذا؟ ها؟ شكون هذا؟ سعيد. إيه voilà، هو كتبوا له ما عندكش. ما عطاولوش. انا d'accord d'accord. هذا شكون؟ هذه نسرين، شكرا يمسك روحها. شوف شما راهم داروا الفيزات وانا ما على باليش. هاي الشه ما كانش. روح يا سيدي، ما عطاوهمش. هاك نشوفو الحاج الاخضر، هامل ما على بالوش وين راه يتسركل، وما مدوموندين الفيزات، تسمى حابين يعطوها. الله يبارك، الله يبارك، مزيان ربي. شوف غير الخير، غير الخير. روح تشوف كنو تمسخرو، معليش خليه الفيزات. اقعدي انت هنايا. وباهم درنا histoire ما درنا والو، نجو لي كاع نروحو لباري ما در ماشي كيغني الاخر يقول لي الغربة والهم درنا histoire. اخي راه خالي، انا ما نقولكش اخي dorénavant نقول لك bonjour اخالي. سعيد واش راك؟ كيما نقولوا فرحان. ندير les entraînements القموش نتاعي. إيه واش هذا الفرحة كش ما لقيت خدمة؟ انا ما نكذبش عليك اخالي، انا عندك راني bien. هنا راني bien، تسمى وين راني رايح. Très bien. D'accord. انا عمي. انا بديت نفهم، بديت نفهم. نقول لك اخالي، اذا كتب لي ربي ان شاء الله غير نلحق نبعث لك تصور. يلا. نتكي على Tour Eiffel، نتكي على هذيك تاع Triomphe. D'accord. هاك هاك مالها وجه تاع الفيزا جابوهم لي هاك بلا ما تقول لي، بصح عطاهم لي في الباب راح. اخالي. لا نعم. ربي يعطيك ما تمنى. صحيح. قول لك شو تقول لك، حق جميع لي ما غير نوصل نبعث لك، ما بيعش القشاب تما معنا نبعث لك costume. عنان عنان. هاك تروح. حنا نغول نروح، حنا نروح. سعيد وشنو؟ جاوني جاوني جاوني. وشكون؟ شكون جاو؟ يقولوا واش عندي في اليد نتاعي، نعطيك ال passeport. باسبورات سعيد. تعرفي تعرفي تعرف بك. اسمع دوك تلاقيت مع الاب نتاعك، انا شنو تاع فرنسا. كيفني نشوف؟ ما انا لا يديرني محلول هكا. الاب نتاعك يكون كيدرني، يكون على بال على بال كان يقول لي خاني خاني. انا قلت له نجيب لك معايا قشابه معنا في فرنسا ما كاينش، قلت له نجيب لك costume. انا نجيب له porte-clés هذيك la Tour Eiffel تاعهم. على بالك غير نروح لباريس. نروحوا لباريس. غير نلحقوا يعني كي نبدا الخدمة كنتوحشك. وحشني سعيد. ما عنديش الوقت نشوفك، يعني كيما يقولوا باري كيما نقولوا حنا يجريو الخدمة الخدمة الخدمة. راني نشوف سعيد. ربي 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 ربي. هذا passeport تاعي. عطوني ما حتى الورقة. ثاني نشوف. اصبر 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 اصبر. وهذاك؟ هذا passeport تاعك. عطيني نشوف، عطيني نشوف. اصبري اصبري. انا ما ديروش فيزا في الاول، ما impossible. وراهي وراه. وقيلا داروني غلطه. شنو من غلطه؟ وقد داروني غلطه. انا هاد المسخر ما نحبوش، يعني بنادم راح يدير ال dossier يقول ما عطوني فيزا، ما ديروني، ماشي ديروني صدقه، نا ديروني مزية. او بقاو زوج تاع الورق لو كان قلبوا ما كان. وجوه فرنسا ياك، وجوه الفيزا ياك، ها refusée هاي لك. Non non، ما قريتيش مليح، عاودي انا قريت. ها. انت ها هاي لك. سعيد مزيان. مزيان refusée. ها هيا راه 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 دوك الفيزا، دوك الفيزا، ودوك وجوه الشر هذوك زعما يكونوا عطاوها لهم. كنت حابة اروح لباري بقى. انا قاعدين في باري تاع الجزائر. زعما تاع عمر ابويا اللي نروح نشوفوا تاع عمر عطاولونا خطير. هيا عمر، c'est bon، ركز معايا. Bonjour. ها؟ Bonjour، bonsoir. إيه. أكد لي عليها هادي. يعني bonjour bonsoir ما نعرفهاش انا. روحي لي la conjugaison، روحي لي passé composé، روحي لي le plus-que-parfait، روحي لي الحوايج اللي معقدين، parce que هما كي كثروا عليا الهضرة لازمني نلقى روحي بالك bonjour monsieur bonjour. صح، شوف، اكد لي انا على excusez-moi، je cherche du travail، je veux travailler. عاودها هدي موراي، عاودها عمر. Je veux pas travailler. اه، je veux pas travailler. اسمعي، انت راح تديري مشاكل تاع هنا لهيه ولا؟ انا je veux voir la piscine، je veux voir le stade pour voir le match، je veux voir les musées، je veux voir les parcs، les parkings. و travailler؟ نكتشف المحيط قبل ومن بعد تجي travail تاعك. و l'argent منين يا عمر؟ لازم نبداو بالدراهم، لازم ندراهم كيفاش نعيشوا تما منا لهيك نقعدوا هكذا في الهم. إيه، لازم سهل. الخدمه. Non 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 عمر، لازم نخدموا. واش تخدمي ثم؟ شوف مثلا je veux nettoyer les égouts، je peux faire porter la marchandise. ما على باليش انايا، انا درناهم كامل، essuyer les vitres. ولا Voilà. وكاينه ثاني خدمة واحدة اخرى باش نتعاونوا 100 اورو ولا 100 اورو نجيبوهم من هنا: garder les enfants. نعم، ما كاش مشكل. Garder les malades، garder la distance، هذو كل لازم انت تحركينا ثم. راني غير بمخ les affaires والتدريح تاع الفيزات ونطلع ونهبط. انا راني في فرنسا على بالك. Non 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 non، انا وياك نخدموا. Non، دراهم، شوف، قلت لك 20 اورو، 100 اورو يبداو من ال début، ما نقدروش نجيبوهم. ايه. بابا. Garder les malades. Bonjour الحاج. Bonjour. Comment allez-vous؟ ايوا allez-vous كيما خير من vous. حرتك فراني نفرنص. ودي. حرت والله الحاجه. ما تحشموا، والله ما تحشموا. يعني الانسان حشومه، عزازين مكرمين في بلادكم، رايحين تطلبوا في فرنسا وتقولوا له انا je peux travailler، garder les malades، prenez les malades، allez les toilettes، allez au WC. ولي تعرف عمر تروح دير les poubelles هيه، ها تما les poubelles، les égouts. هنا لا لا. هنا ما هي الحاج، شوف 100 لا، هنا اورو واش؟ على 100 اورو عندك مليون و300، 2 ملايين و400 في النهار. والله. هنا والله غير شوية قاصحة الحاج. حشومه، والله غير حشومه. انا كنت داير فيكم زعما واحد الحاجة كذا، ومن بعد زعما ودومونديو الفيزات وحدكم وتخدعوني. ها مجاوب. والله غير زعما نديوك معنا الحاج، بصح قال لك tenue exigée شغل Tenue هكذا. Exigée، لازم يكون المخ ال exigé ماشي la tenue. ثم ما يمشيوش ب les tenues ثم، ما تلبس قشك ما على بالهمش بيك. المهم بغى فرح لنا خطره في أنا ثم حياتك. المخ، شنو نفرح لك انا؟ يشوف كواغطك، les poubelles، les égouts. هيا مالا الله يسهل. وفقنا عمر. فيقنا وانا نسرقول. فرحونا فرحونا، عطاونا les visas، جاونا les visas. واش راح ندير له انا؟ مصائب قوم عند قوم فوائد. Non. إيه، هات نشوف. استنى نبربرها شوي. Non، ne me quitte pas، il y avait des limites، en France on mange des biscuits. Non. قولي بسم الله وافتحي وبشريني وفرحيني وخليني. بسم الله. ونروح نتريني وندور في السونجيليزي. Non، bonjour monsieur، bonjour madame، au revoir monsieur. Au revoir هنا اللي غير bonjour bonjour. عمر. امين. عمر. واش هضري انطقي. Refusée عمر. ها؟ يوم ما جاتناش. مشي لي شوفي لا عدتي لي ما جاتك، شوفي انا. يعني شفت مليح، refusée. في زوج. في زوج refusée يا عمر. واش حنديرو دوك؟ هلكناها مع بابا. 100 euros de gardez maman, gardez papa ما كانش. شونزيليزي ما كانش، ستاد ما كانش. ما كانش. Rien de rien ما كانش. ما كان لا rien de rien، ما خلاص. سما هي ما نروحوش وتبهديله الحاجه حكمنا في ال virage دوك. هذيك هي. انا ولد الغربه يا خا واش درنا يا حسرة. السلام عليكم. شكون اللي زاد جا؟ قعدني برك، قعدني برك، جوزني منا. قعدي قعدي. اسمع، باش نقول لك بلي حنا c'est bon, c'est réglé. وانتوما؟ شي هو اللي حنا؟ يعني اذا شكون باش نروحوا كاع كيف كيف نخليكم هنا. حنا ثاني عطاونا، بصح عطاونا ال refus. اه، refus. إبا الحمد لله كي جات المصيبه كاع كيف كيف. حنا تاني refus. لكن الزمان يقول لك الدعم تخفت، تسمى ديك ما عطاونا ال refus هذه، يعني ما نعمروش العين كيفاه. اه، انا اللي غلطت، رايح ندير معاكم collectif، كون درت وحدي كون راني رحت، mais هما كي شافوا الفقر تاعكم قال لك هذوما نتاع اوروبا. حتى لو كان جيت انا نخدم معاهم ما نديرلكش هذه تعريفي، نكتب لك بالك زيد دورني هنا. شحال انت بروحك دوك انت راك جاي لاتي بي. يا دوك غطني ما عطاوك refus، يعني درت لي الوجوع في الكرش تاعي. حسوب جيتو لينا. واش انتيا كيفاه نديرو مع بابا؟ حبك هذا وين خرج منا بهدلنا، واش حنديرو؟ والله ما على بالي. شوفي يا اختي، على بالي وشنو تاني حتدخل روحك في بابا ها؟ حبيت تروح لباري. ما تسكتش عليا. اسمعي، انايا مانيش حابه بابا نتلاقى معاه باش يسلط عليا مصيبه تاع اليوم، كي تعرفي كيفاش داير. تعرفي واش نديرو يا اختي؟ هادو مصيبه مصيبه. هيا نروحوا عند بابا نطلبوا منه السماح، غلطنا، ما كاينش اللي ما يغلطش، وتعرفي بابا قلبه بيض. زعما نحشموه. اي، واش نديرو؟ راح يحاوسنا نباتو في الزنقه. عندك الحق يا انا نقول لك. واش تقول؟ تخرجيني بلا الاوامر تاعي طلق. شوف، ما كفانيش الباري نتاعك والمشاكل مع بابا وتزيد طالق؟ ايا خليها في طالق في طالق، انت ضل تلق فيا كل نوضي. حاجه. نوضي نوضي، روحي نوضي. روحي روحي روحي، سالي ليه. إيه. سالي ليه، قول له انا قاعد ندير لك هنا كي العظام في القرجومه. فرانك، فرانك، ارواح. Oui جاكي، جاكي، اسمع، دير لي الجين مقطع تاعي هذاك grunge. خلاص هو هنايا هيا. هذاك في باريس لازم نطيحو parisiens تاع صاخو. Mais c'est normal. شوف شوف شوف. عباك في les champs. بلي roller خو في تروكادير طيحي، شوف lunettes soleil مهبول. نروح فيها. اه شيخ، ça va ولا؟ اسمع. اه، سكا. واش؟ هذه. جاكي، واش فرانكي وجاكي، فرانك وجاكي تي. ايه، راني فاهم. وين هذا القش؟ وراك مسهل، وين راك رايح؟ وين؟ ما طبقهم نديرهم في طبقهم، وين راك رايح؟ راني هنا شيخ، ما عندي. مسافر؟ Non. كيف non؟ Déjà انت اولا ما تقدر تروح، خلاص ما تقدرش تروح حتى بلاصه. علاه؟ خاطرك ماكش معقب العسكر. بصح شيخ، ماشي قلت لي ال dossier تاع soutien de famille c'est bon؟ قلت لك ال dossier تاع soutien de famille، soutien de famille معناتها الكبير تاع الدار، يعني يخدم على الناس عاطلين. بصح العكس، كان العاطل نخدم على اللي يخدم عليا normalement عاطل. انت يا ممنوع نديروا لك dossier، ماكش خدام، chômeur. كيف نكذب على الدوله؟ نروح نكذب على الجيش نقول لهم انايا يا العسكر ما تدوش خاطر خدام، هو كذاب ماشي خدام. لا لا. ما تقدرش تروح. انا قلت له شيخ، قلت له هذه عفسه ماشي مليحه قاعد ديرها. انا نقعد مع بابا في الضراء والسراء، كي تكون الدعوه مغيمه، كي تكون الدعوه صاحيه، ديما مع بابا. لا لا، ونعاون صحيح. بابا انا. Météo دوكا جاتني احوال جويه، تقعد مع بويك، ريح، شطر، مطر. خلاص. ما نعرفش انايا زعما. تما. كنتو هاربين، كنتو رايحين بلا ما على بالي، مكسلين، درتو الفيزا. واش من فيزا خويا؟ عندك واحد الوجه انت وتقابل به، لا اله الا الله محمد رسول الله، وجهك كرتون. واش من فيزا؟ هاو جا السيد تاع الفيزا قبيل وقال لي ها هام كواغطكم، هام باسبوراتكم في زوج هنايا، وفتحتهم وشفتهم ومكتوبين refusé. ها refusé، ما كانش فيزا. قال لك جاكي وفرانكي ما يروحوش، خاطر جاكي وفرانكي normalement كي يروحوا ليه يخدموا، mais هما كيف اقول لكم في ال consulat باللي انتم سفيان ولطفي، اللي كل واحد سفيان هو جاكي وفرانكي مدرق وراه لطفي، قال لك باللي هذو ما يخدموش. فاقول لكم déjà انت التصويره تاعك راكدك نعسان عيان، باين باللي تاع مشاكل. يا والله غير باين اللي يدير الفيزا غير خضر عندهم هما يديروا profil على بالك، غير يطل يعرف. شاف هكذا غير شاف في التصويره تاعك بانت المخدة، المطرح، والله غير بان وكل بان الطبسي طايح في الارض مغنبج. قال لك هذا وراح نبعثه وانا لهيه. واد سخيبتك كي دير فرونكي والله تقعدوا هنا. بصح معليش dommage، والله غير خسارة تبهديله. على بالك شغل انا راني يائس كؤوب، راني كؤوب. يعني كي انتم واش درت لكم وكل ورايحين ديروا في فيزا وتبعوا في السعيد، مزية ربي يفضحكم refus. ودرك تشوف هما داروا لكم refus تاع الفيزا، دوك انا ندير لكم ال refus تاع الحياة. اسمح لنا شيخ. اسمع، اسمع. يا بابا شيخ. اسمع، خلي لازم ديروا لي demande visa ونقول لي نسمح لكم. طز. يا شيخ علي ترجع vérifie تشوف. والله غير والله غير. اسمع، دوك كيف نديرو؟ تردت علينا عباك. والله غير تهدد. لازم نروح نحلوها. ونروحوا نشوفوها. والله العظيم sinon اقسم بالله غير تردت. اي يمشي، ما تهدرش، نروحوا عنده وين يمشي. بالعقل، لا بالعقل بلاتي. يا شيخ شيخ. اسمح لنا يا شيخ. يا شيخ انا هنا سفيان، حل الباب تعيش. يا شيخ والله ما نعاودو. ايه تعفستنا على بالي هما اللي غلطونا والله غير هما يا شيخ. حل شيخ ودوك نقعدو هكذا، حل لنا الباب يا رحم. لطفي سفيان. اقسم بالله ما سفيان لطفي، واش ورا بابا؟ في ال chambre. راهو داخل. هيا نروحوا ليه. وين تروحي؟ وين تروحي؟ قريب نكسروا الباب درك. ما حبش يحل الباب. هذا كاع سعيد وعمر خدايمهم. إيه، voilà. بابا بابا. باباك ها شدي شد باش تعرفوا باباك وشنو. شد شد ها باش تعرفوا رواحكم كيفاش كنتوا وكيفاش وليتوا. كل واحد يشوف روحه باش يعرف. دوك انا نربي ومن بعد انتم تبعوا لي في السعيد والله. معليش يا بابا. ما كانش ما كان حتى ما عليه. انا كانوا عندي ولاد بصح دوك داخل راسي ولادي راهم راحوا للغربه، سافروا. تفرجوا رواحكم باللي كنتوا صغار وكاين مشقة وكاين متعبة. والله غير خسارة على بالكم، خسارة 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 خسارة. جيت انا معكم وانتم راكم خسارة انا فيكم. بابا ربي يعيشك يا بابا. واش درنا يا بابا؟ واش درنا؟ واش دانا يا بابا؟ واش دانا؟ شوفي الشعر، شوفي. اسمع انا كنت هكذا. سبحان الله. لا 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 سبحان الله. شوفي شوفي سبحان الله سبحان الله. هات هات هات. شوفي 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 خبيتها. كنت والله غير حالة الدنيا ما بين عينيه، ويعجبك رتبتها ووجدتها وملاليش تمديها معايا وقلت نلحق نعرض جماعة أصحابي. أنا نقول لك أنا تانيك دارني مشكل، راه قلت نجيب معايا ندير بصح ما علي. ألو. هذا ماشي تاع اللي يخدم في تاع l'ambassade، قلت لك واقيل جاي قلنا سامحوني هذا. والله غير شتها مقاريه ثم هذه. يكون هو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بروتوكول تاع l'ambassade de France. أهلا بك، عرفنا طوموبيل. ممكن تعيطوا لي الحاج الأخضر؟ Bien sûr. روح عيط له، روح عيط. انا تروح انت اللي صغير، انا كبير نهضر مع الراجل. واش راكم بخير؟ السلام عليكم. اهلا سي لمين، اهلا. يا الحاج يا الحاج يا الحاج، توحشناك. واش راك سي لمين؟ والله. بخير؟ واش راك؟ الله يبارك. واش راك؟ الله يبارك يا سيدي. والله ال consul غير هذا في التليفون. شوف الحاج. بابا يعرف ال consul. اسكت خلينا نسمعوا شنو يقول له. ال consul يهضر لي غير على الشربه. هيا هو يهضر له على الشربه وما يهضرلوش على les visas. انا والله غير ما راني فاهم والو. ها واني جبتها، لك على استنى بالي. استنى، قبل نعطيك هديه. بسم الله، سلم. وقال لك بالك ما تجيناش. لا لا نجي، كيفاه ما نجيش هذا؟ وان شاء الله تشرفنا. بسم الله، تاعي هذه؟ ايه تاعك. الله يسلمك، يعطيك الخير. والشيخ واش راه؟ يا ودي الحاج عندي بزاف ما شفتوش. راه مليح. راه شوية عيان. بدا يكبر مسكين. انا من والله. الخطرة اللي فت لقيت معاه في البلاد ما زلت شفتو. بصح نقول لك واش انسان تقول له سعيد. ماشي تاع la famille هذا. اخر ما كان ولا سعيد، خلينا نهضروا. الحاج كيما بابا. انت كيما بابا كان بابا. شوف هذا يا هذا السلامين باباه صاحبي تاع البلاد كيه تاع بكري، هو الله يبارك قرا وتنصب ودوك راه يخدم في القنصليه تاع فرنسا، هو البروتوكول تاع الحاج قول له مالا، قول لباباه، يقول لصاحبه، قول له علينا. اسكت علينا. شريبه اليوم يا السلامين، واش نقول لك؟ شوف المطلوعه كيما تحب انت، شفت؟ والله اللي تحبها والله. والشربه واش نحكي لك؟ هذيك النهار شوف. هذوك الاجانب القور كاع يذوقوها. وبالغلمي. بالغلمي. غلمي تاع اللي ماكل الشيح الباهي هذاك. ونحكي لك على البينة. شوف البينة، الله الله كيفاش راهي معطره. شوف شك الريحة، تقول ها هذه تاع البقرة الاصيلة. نعم. تقول لنا بقرة انا شربانه تاع وقت البن، مادام تعرف هذا قولنا على ديروني الرفيق. درنا في تبهدايل انت. تعرف نهضر معاك مادام انت تكون لي la famille نقول لك direct. سعيد هذو راه من سابي يا سي لامين، ما ديرش عليهم، راهم طلبوا الفيزا وداروا لهم ال refus، راهم من قبل هما ياكلوا في رواحهم. سكت علينا. راني فاهم. صح، عرفوا بلي عندكم البركة الحاج هنا. نعم. عندكم العمارة ما يخصكم والو. شفت الخير السمش واللبن الدنيا تعود هذو تهضر مع الفقر هذو جوج. حنا غلطنا على ضاقوا الشربه تاعنا ما يمدوناش. يا راح الله. يعني كلا الملح تاعنا وكان عند ربي خونا. ودي يخدم في بلادك. الماكلة عندهم ما عندها بنه. على حنا نجيو على الحاج. هو سلامين عاش الهيه، ما خلى امريكان ما خلى بلاد، قول له يحكي لك كلش zéro. شوف يا الحاج، ولا يجوز زيارة مرحبا بكم، ولا حبيتوا غير باش تروحوا انا نقولها لكم كل يوم يجونا دراري مشاكل. هذو يحوسوا على تاع ما يولوش، ما قدر يخدم هنا، هذا عمر ما خدم، هذا ما خدم، وهو ولادي كيف. معليش. كلوا الشوربة وقعدوا في البركة تاع الحاج. الشوربة سي جميلة باهيه. شكرا الحاج. السلام عليكم. السلام عليكم. هاي بسم الله. خلي راني جبتك هذا شفع عليا ديرني فيزا la prochaine fois. ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل. الله يسهل عليك. عندك الشربه حطها قدامك تعود تسيحه يا الحاج. سلامين بالسلامة. الله نبي بزاف. علي روح بالسلامة. سال على القنصله. نسالك على الخير. سال عليه. كاش مشكل؟ قول له راه طعيمه. يا دي الشربه. الله يسهل. يا الحاج. الحاج زيد لي مرة جيت علينا. اسكت. زيد لي مرة جاية شوية البن. ان شاء الله نزيدك. ان شاء الله بالسلامة بالسلامة بالسلامة. على خير باري. سلام قوسم. بقى على خير، بقى على خير. يعطيك الصحة الحاج. صحة فطوركم، صحة فطوركم. قولوها الشربه نجيبوها حتى لفرنسا. ها؟ بهدلتوني مع السيد. انا نهضر معاه انا علاه، واش دخلكم انتم تقولوا له على الفيزا؟ خلي وقعنا حنا la famille نهضروا مع la famille تاعك direct. يقول لنا دير لي فيزا، واش فيها كان درنا فيزا؟ راك باخنا اليوم الناس راهي بالكابه رايحة جاية. ترى بالكابه قاعد تقول له علاه داروا ال refus. يا مادام هو يخدم فيه من جدي الماكلة من عندك باين بلي ما عندهمش واش ياكلوا. تا عمر اللي رايحين فيها على بالك علاه داروا لكم فيزا ما تروحوش؟ داروني مرحبا. علاه؟ خاطرك انتم ما عندكم والو في روسكم. انا خلي ماركيت كل juste. شوف واللي يكتب motif de voyage باللي راكم رايحين تعقبوا العيد الصغير لهيه، كاش واحد يروح يعقب العيد الصغير في فرنسا يا اخي، هما يجوا يعقبوا العيد الصغير هنا. ها؟ تم ال consul غير خزر هكذا طل المرك باللي انتم تروحوا ما تولوش، كي انت كي هو. راه بقى على خير. هي انا فتحت لي قلت لي دير لي عيد صغير. قلت لك عاشوره انايا. لا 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 قلت لي دير لي عيد صغير على خاطر الهوا الشريح القلب نتاعو يعطيني الفيزا.